اللي صار مع شركة أركابتا يعني لجأت إلى الحكومة، إلى المحاكم الأمريكية من الإعلان عدم قدرتها على الوفاء باستحقاقاتها. يعني هذا جرس إنذار للمنطقة ككل، وبالخاصة للشركات غير الحكومية أو الشركات الخاصة. للعديد من هذه الشركات قروض وصكوك وسندات ائتمانية يجب السداد فيها خلال الأعوام المقبلة أو إعادة تمويلها. اللي جرى مع أركابتا سيصعب على هذه الشركات إعادة تمويل ديونها، يعني بشكل أو بآخر رفع الريسك بريميوم على الشركات الخاصة في المنطقة. الشركات اللي تتعثر لن تتمكن بوجهة نظري إنه إعادة تمويلها، وسنرى أكثر وأكثر من شركات تلجأ أو تعلن إفلاسها خلال الأعوام القادمة. الشركات التي تملك القدرة أو التي لديها يعني نحكي البزنس تبعها فيه جدوى ولكن تتعثر بجزء ما، ستتمكن من إعادة تمويل ديونها، ولكن ستضطر إلى دفع أسعار فائدة أعلى مما كان عليه من قبل. هي المسألة الأولى. المسألة الثانية إنه قضية أركابتا فتحت الباب لصناديق التحوط في التعامل بقروض المنطقة. كان تعاملها في السابق، كنا قد رأينا بعض صناديق التحوط تتعامل بقروض المنطقة، ولكن كان تعاملها بشكل أو بآخر أكثر سلاسة. الآن مع قضية أركابتا يعني ستكشر عن أنيابها هذه الشركات، وسنرى وستصعب على العديد من الشركات إعادة جدولة أو حتى في بعض الأحيان إعادة هيكلة الشركات الخاصة. خلينا نشرح أحمد، لماذا يعني تقول شركات تحوط تكشر عن أنيابها؟ لماذا شركات التحوط تستطيع أن تكون أكثر صرامة وتتبع أساليب هجومية أكثر من الممولين التقليديين عندما تقوم بالمفاوضات؟ يعني أركابتا قالت بوضوح نحن ممولين مستعدين كانوا للتفاهم معنا، لكن صناديق التحوط هي اللي اعترضت. لماذا؟ السؤال رائع. بشكل أول شيء لازم لما نقارن الممولين التقليديين بصناديق التحوط لازم نتذكر إنه صناديق التحوط هاي لها أهدافها واستراتيجيتها مختلفة عن البنوك أو المصادر التقليدية للتمويل. هدفها الأول والأخير هي أن تنتج عوائد لمستثمرينها أعلى من المعدل. فيعني لما تقدم شركة أركابتا بخطة إعادة هيكلة وإعادة جدولة التي تضمنت بيع بعض الأصول على مدى 3 سنوات من أجل السداد بالديون، كان هناك العديد من الشكوك حول إمكانية الشركة بالوفاء بهذه التعهدات بشكل أو بآخر، أو يعني مع أنه النتائج على الورق لشركة أركابتا كانت أقوى في 2011 مما كانت عليه، كان في تحول كبير بالضبط، ولكن السيولة لدى الشركة ما زالت ضعيفة وأضعف مما كانت عليه من قبل. وقيم أصولها، هناك العديد من الشكوك حول قيم أصول هذه الشركة. فلما تقدمت الشركة بطلب من أجل في يعني 6 أسابيع قبل استحقاق الدين، تقدمت بطلب إعادة جدولة الديون ل3 سنوات، لم تقنع صناديق التحوط وحتى بعض الدائنين الآخرين، لم تقنعهم بفعالية هذه الشركة بشكل حتى يعني بتذكرنا بما حصل بال 2009 مع جلوبال انفستمنت هاوس. جلوبال انفستمنت هاوس كانت على وشك الإفلاس آنذاك، تقدمت من دائنينها بطلب وتعهدت ببيع بعض أصولها وعادة جدولة الديون لمدة 4 سنوات. ها نحن الآن 2012 قبل عام من استحقاق الدين، وشركة جلوبال انفستمنت هاوس تتقدم من دائنينها مرة أخرى لإعادة الجدولة، وهذه المرة تطلب منهم إعادة الجدولة ما بين 5 إلى 8 سنوات واستبدال جزء من دينهم بأسهم في الشركة. فيعني لا نستطيع أن نلوم صناديق التحوط لوحدها إنه يعني باتخاذ موقف عدواني أو استراتيجية أكثر شراسة من البنوك.